اليوم خدمت لكم شبيهة التوفيفي باربع مكونات وخرجت فايت 50 حبه. هاد الحلوة صغيرة ومحينها كبار، تاكلي بالحبه ما تفيقيش كيفاش تكمليها، تجي تقرمش من برا ومعمره بالكراميل من داخل. اهم مكون راح نديرو انا في بلاصة ال noisettes واللي هي الجنجلان، راح تمد لكم قرمشه وبنه حلوة الترك. ديت منها كاس مع كاس من sucre florentin. لازم ديروا هاد le sucre باش يتكرمل ويتماسك ويمد لكم التقرميشه. وعمرت les moules نتاعي هادو الصغار كيما راكم تشوفوا، مشيتهم مليح، درت لهم حفره صغيرة بصبعي ودخلتهم يطيبوا على 180 درجه حتى نتحمر، يعني ماشي حتى يطيبوا، juste باش يتكرمل السكر وتتحمص الجنجلانيه وهما سخونين احفروهم وهكا راهم واجدين. من جهة راح نعمرهم ب le caramel toffee تاع توب. توفي لازم نعمروها ب caramel toffee، وانا استعملت المخير في السوق تاع توبي اللي يجي ثقيل وبزاف بنين. هنايا راح نعمرهم direct ب la poche، عمروهم غير شوية باش نخليو بلاصة للشوكولا، وكي تكملوا حطوهم في ال congélateur ما بين ما ذوبتوا الشوكولا. انا درت شوكولا تاع الكراميل باش يجي نفس le goût، درت هكا طبقه صغيرة من شوكولا وهكا كنت كملت. خرجت فايت 50 حبه واستعملت même هذا ال moule تاع القلب، وكي بردت الشوكولا ديموليتهم بكل سهولة. وحلوه التوفيفي تاعي راهي واجدة، صدقوني لازم تجربوها، غير خبي عندك la recette باش كي تحتاجيها تلقايها. وهذا ما كان.